الحدث نتاعنا اليوم هو عبارة على مهرجان المدينة في نسخته الاولى، اللي حبينا نمسوا فيه في دورته الاولى ابواب المدينه. انطلق تقريبا المهرجان منذ امس على الساعة 3، وين توجد وحدات فوج الامام اللحمي، فرقه الجبال الرباط توجه الى باب الجبلي، فرقه الكشافه والمرشدات طاهر بن عاشور وبشير بن براد توجه الى باب الديوان، وباقة رفيق الزهرات وسرب البلابل العصافير توجهوا الى باب القصر، وين وصلوا عملوا حملة نظافة على كامل المكان، ثم فقرات تنشيطية، ثم قاموا ببحوث ميدانية حول هذه الابواب، تاريخها، وقتاش تبنات، علاش تبنات، شنو من الاشياء، كيفاش كانوا يستعملوها قبل، شنو كانوا يدخلوا من الابواب هذه، فيما يتعلق للابواب هذه. اليوم ان شاء الله بدا العمل كيوم الثاني بالنسبة للمهرجان، اللي هو الختام نتاعو، منذ الساعة 9. راك تشوف ورايا تقريبا ورشات موجوده، كلها ورشات تقليديه، سواء كان ورشات صيد او ورشات حداده او ورشات رسم او ورشات طبخ. هذا كله موجود وكله يمس العادات والتقاليد الصفاقسيه القديمه. كيف كيف حاولنا نشاركوا الاولياء معنا باش يساهموا معنا في هذا النشاط، وكل من حد لمدة ولا شهيد كلهم جابوا لنا اكلات صفاقسيه حلوه، كيما الكسكسي بالبسباس، كيما الروزاتا، كيما برشا، كيما المقصود، كيما زيت الزيتون، كل ما يشتهر به مدينة صفاقس. كيف كيف عندنا ورشه البونفاج وورشه القهوة العربي. ان شاء الله تكون العمل هذا يوصل لبرشا عباد. واليوم جونا برشا زوار واكبونا امس في الانشطة وصارت وجاونا اليوم لهنا وعملوا معنا الحقيقة جو باهي. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا. شكرا.